اهلا بيك يا اهلا دكتور. بحضرتك. اهلا بيك. دكتور، في البدايه الفتره دي فتره حرجه جدا، يعني بتنتقل فيها البنت من مرحله الطفوله للشباب، ويمكن بيكون في سرعه في النمو شويه. ايه اكتر العناصر الغذائيه المهمه اللي المفروض انها تتناولها في وجباتها؟ تمام. هو طبعا زي ما حضرتك عارفه ربنا سبحانه وتعالى لما خلق البني ادم خلقه تنوعي. تنوعي بمعنى ان هو بياكل من اكتر من مصدر، في حين لو تبصي حضرتك على ان في حاجات تانية اسماك او في حيوانات تاكل نوع واحد بس. ايه الحكمه في التنوع؟ الحكمه في التنوع ان ربنا بيدينا اولا الفرصه ان احنا ناخد عناصر غذائيه مختلفه من وجبات مختلفه. يعني مش كل الناس تقدر تشتري لحمه، مش كل الناس تقدر تشتري فراخ، موجود في الفول، موجود في البيض. التنوعيه دهيت لو احنا بدانا نلعب فيها، لا بنلعب في حاجات خطر جدا. معظم البنات في السن الصغير بتبقى تسمع ان في حاجه اسمها مثلا زي كيميكال دايت، عايزه اقعد مثلا اعيش طول اليوم باكل زبادي بس، او اقعد 3 4 ايام باكل فاكهه بس. ايه المشكله اللي بتحصل هنا؟ المشكله بتحصل هنا ان البنت بتخس طبعا، ده طبيعي لانها قطع الكالوريز بتاعتها، بس بتكسر الطبيعه بتاعتها اللي هي ربنا خلقها تتنوع. طب ده بيأثر على ايه؟ بيأثر على جهاز المناعه. طيب جهاز المناعه قد يبدو ليا وليكي وللساده المشاهدين ان هو عباره عن واحد بيجي له دور برد او بيجي له نزله معويه. لا، جهاز المناعه هو الجهاز المسؤول عن منع حدوث الاورام. وبالتالي هنا انا لما ببدا اعمل او اشيل عناصر واعتمد على عناصر واحده بس في التغذيه، انا بقول للجسم، بدي الجسم دعوه ان انا اتفضل لو في اي ورم ممكن يظهر. وده كان السبب اللي خلى الكيميكال دايت يتمنع في العالم كله. قولوا لي، بتفطروا؟ الفطار مهم عندكم ولا ما بتحبوش تفطروا زي اغلب البنات؟ ساعات وساعات على حسب كده مزاج. يعني مش اساسي عندك الفطار؟ لا. انتوا عارفين ان الفطار وجبه مهمه جدا. ايه اخبارك يا ندى في الفطار؟ لا انا ما بفطرش، يعني ساعات كتير ما بفطرش. برضه نفس الغلط اللي انتوا بتعملوه. بحاول يعني اصحى دايما في وقت محدد وافطر كويس كده. اول ما اقوم من النوم لازم اكل، دي حاجه سوا بيقعدوا يضحكوا عليا. وجبه الفطار يا دكتور يمكن ليها اهميه كبيره جدا، ويمكن موضه بين البنات ان هم ما يفطروش، ما تقول ما بحبش افطر، ممكن اشرب كافي الصبح مثلا بس وما افطرش. اهميه وجبه الفطار وخطوره ان احنا نمتنع او ما ناخدش فطار. تمام. هو طبعا دي نقطه مهمه جدا، لان هو لو انا ما فطرتش انا مش هخس. ليه بقى يا فندم؟ حضرتك الواحد بيبقى قاعد طول الليل نايم ما بياكلش، خليه الجسم البشريه نبيهه وبتبدا تفهم ايه الجو اللي حواليها. فاول ما ببدا جسمي يصحى من النوم بيدور ما بيلاقيش حاجه كلتها، فبيبدا يعمل ايه؟ بيبدا اولا يهدي البيزل ميتابوليك ريت بتاعه او معدل حرق الدهون بتاعه، فيبدا ما يحرقش. فببدا انا اقوم اتحرك وامشي، فبدا فاهم ان هو مفيش اكل جاي لي، فيبدا غصب عنه ما يكسرش من الدهون ويبدا يكسر ممكن من العضلات او يهدي نفسه خالص. المشكله اللي بتحصل بعد كده حضرتك ان هو اول ما بفطر، احنا كنا بقى في جره وطلعنا على بره، فالخليه بتلاقي الاكل بدا يجي لها، فتاخد نصه تخزنه في صوره دهون لانها مش ضمناكي، لانك انت مش عارفه هتاكليها تاني امتى، والنص التاني يبدا يتحرق. فمن غير فطار مفيش جسم بيبدا يحرق من غير فطار. وبعدين انت اضفتي نقطه مهمه قوي يا نانسي، ان بياخد كمان قهوه. القهوه من المعروف ان شرب القهوه والحاجات فيها كافيين بكميه كبيره بتقلل الحرق، فانا بقول لجسمي ما تحرقش عشان ما فيش اكل، وبقول لجسمي كمان ما تحرقش عشان بديك كافيين. واقعد مستني طول اليوم، ممكن على الظهر ابدا اكل حاجه غالبا تبقى جانك فود، حاجه جامده قوي عشان اجعان طول اليوم، تبدا تتخزن. وعشان دي مشكله كبيره، من غير فطار ما حدش هيعرف يخس. بتحبي الفاست فود او الوجبات السريعه؟ اكيد. بس عارفه انها ليها اضرار كتير. عشان بتتخن، فيها فاتس كتير فعلا وهي بتتخن. طيب بتاكليها قد ايه بقى؟ وكل مره كده، مره كل اسبوعين كده يعني. بنات كتير جدا بتسعى ان هي تخس ومع ذلك اكلها كله فاست فود او وجبات سريعه. عايزين نتكلم عنها، دي تخيلي تاخد حلقات يعني بصي، عشان يعني تو بي اونست، الجانك فود حلو، ولو كانش طعمه حلو ما كانش حد هياكله، وكل حاجه فيها كالوريز عاليه بطبيعتها حلوه. عمرك ما سمعتي عن محل مشهور قوي في العالم بيعمل فراخ مسلوقه او بيعمل زبادي؟ يعني نعرف نوع زبادي حلو، بس ان حد يبقى مشهور بالزبادي ده، حتى وصلت حضرتك ان هم لقوا ان المحلات بتاعت الجانك فود الالوان اللي بيختاروها ليها تاثير نفسي على فتح النفس. وبره بيرشوا نوع من انواع السبراي في ريحه معينه يستيميليت ان حضرتك تطلبي. انت بتبقي داخله مثلا المحل ناويه تطلبي مثلا سي بيتزايه صغيره او ساندوتش واحد، تلاقي نفسك مع الاغراءات اللي موجوده حواليكي بداتي توسعي فيها.
الجانك فود من الحاجات المعروفه ان كل ما الكالوريز هتزيد فيها اكتر كل ما هيكون طعمها احلى، وبالتالي هنا اضافه المايونيز، اضافه البطاطس محمره، اضافه البيبسي، الحاجات دي كلها بتشجع على اني اكل منها اكتر. النصيحه الغاليه انك انت لا ما تقربش من المكان نفسه. طول النهار في الشارع ممكن ناكل يعني مره واحده في اليوم فسندوتشات، بس طول النهار بقى ايه ماشي رايحين درس كده وماشي مع الطاقم مع المذاكره بيروح بسرعه. بنات كتير بتعتمد عليه كومبليتلي في اكلهم، يعني في كل حاجه بيعتمدوا دايما ان هم ياكلوا، حتى بيبقوا في البيت وممكن يكون في اكل في البيت بس هم بيحبوا اكل. هيروحوا فين يا نانسي؟ ما هو هي خارجه مع صاحبتها ومعاها مصروفها، معاها 10 ولا 20 ولا 30 جنيه، مش هتقدر تقعد فيها في مطعم تطلب مشويات. وهم بقى اماكن الجانك فود تبقى اماكن التجمع بتاعت البنات وبيحبوها، فانا اقدر اقننها بقى. يعني هي الشطاره ان انا ابدا اقننها، مش لان ابني حابب يبقى انا كل يوم يعني يبقى في المكان بتاع الجانك فود، لا ممكن اخليها مره في الاسبوع، ممكن اقنن له الكميه اللي ياخدها، ممكن اشجعه انه يلعب رياضه بحيث انه على الاقل يحرق هذه الامور. يمكن الفواكه والخضروات برضو، الفاكهه يعني بنات كتير بتقلل في اكل الفاكهه والخضار، وده يعني فيها يعني فيتامينات كتير وفيها عناصر مهمه جدا للبنات في السن ده، فعايزين ناكد برضو على اهميتها. شوفي هو ترتيب الاولويات المنزليه، يعني حضرتك لما تيجي لاي بيت او اي ست بيت الناس ده بتعمل شوبينج، بتنزل تقول انا هشتري حاجات من السوبر ماركت. تشتري حاجات من السوبر ماركت غالبا على ما توصل البيت بيكون فلوس خلصت، فحكايه ان هي تجيب فاكهه عشان يحلوا دي يعني بتقع منها في الاخر. لا انا احب اعيد ترتيب الاولويات، احب ان انا اعدي الاول على الفكهاني او الخضري قبل ما اعدي على السوبر ماركت والفلوس تخلص هناك، بحيث ان دايما يكون في البيت فاكهه بشكل من الاشكال. ربنا سبحانه وتعالى خالق بقى جميع انواع الفاكهه، فانت مش ممكن يكون بيكره كل الانواع، وكل نوع يعني فيه الفايده بتاعته. بالنسبه للسلطه والخضار برضو من الحاجات المهمه، سبحان الله نانسي لقينا ان في بعض الحاجات لما تطبخ عكس ما احنا كنا متصورين يزيد فيها عناصر معينه. هديكي مثل، الجزر مثلا فيه فيتامين الف، لما بيطبخ الجزر الفيتامين الف بيزيد فيه، فان انا اعمل ميكس ما بين الخضار مطبوخ والخضار ني، دي طبعا فكره تكون كويسه جدا. وفي